La gare وقدام les trains قدام هنايا يقعدو هنا مقارين هنا كش مهرسين وكش يا charme. انا تولي تقتلوني فيلم تاع خوف هنا normal. Resident Evil la gare فيها واحد اللقطه، ما فيها اللقطة تاع الضوء هذيك تاع واحد العفسة باك شفتوها شحال من خطره عندي هاك الفيديو. كاين واحد الضوء في la gare داخل يشعل يطفى هكا يرمش. Oh, c'était un mauvais signe. هيا غادي تخرج لك، راك فاهم، مع السكات البرد. Oh là là، ها les لا ولا لا charme. شوف تحيا ال train، والله العظيم ال train حبه حبه ويمخضك، surtout الصباح كي يكون زمان البرد كيما البارح مي قلعت الصباح شفتو غير وصلت الضبع. و imaginez-vous la vue مع الطريق، والله هذه خلابة في الجبل. شوف كانت صاحية هنا بالعباس، خليتها صاحية. كي فتنا دليلات وكلش قعدت تتغيم الحية. وهي هذيك تاع البحر، هذيك عندها اسم نسيت هاك سموها. راني نقول لك واحد الرشقه شابه وزلنا في moment شباب. بعد كي جات 10:30 قهويت، bon فت الكومبيطه هي الاولى، ومن بعد رحت قهويت. كي جات كيما هذا القيس 10 او حي العربي بن مهيدي. كي جات 10 خرجت السميشه كيما هكا، خرجت السميشه وعطيني النظرة شابه في ديك الكافيتيريا اللي تقاويت فيها. طلعت الفوقه و vraiment نظره شابه، البحر، سما زرقاء، الدنيا هاني. وديك القهوة، هذيك القهوة كنت غير انا اللي راجل فيها، غير نساء، انا ولا مول القهوة والاخرين غير نساء، غير نساء، غير نساء، والله لا غير نساء. لا نستعرف بهم زعما يخدموا في وهران. انا راه ماركيتهم الخدمة، الناس تخدم، ما كاش هذيك، ما عندهمش داك منا ولا داك. الناس تخدم complexe، مرا تخدم plongeur normal هنا في العقيد. واحد خطره حط لي commentaire تاع باين بلي عيان، هذيك تاع باين بلي يهضر كيما راه تاع يعني انت تاعنا ما يشربوش قهوة، قهوة انت تاعنا. علاه مرا على pas le droit تشرب قهوة في قهوة؟ انا شفت في بليده الناس تشرب قهوة normal، في Alger normal، في وهران normal. علاش النساء ils ont pas le droit يتقهووا ويشربوا قهوة؟ مرا ما عندهاش droit تشرب قهوة في القهوة. علاه انا des fois نكون مع الدار تاعي وما عندناش وين نتقهووا، نتقهووا في قهوة في وهران par exemple، نكونوا مديبلاسين ولا في Alger ولا راه مشكل راني مع مرتي صاحبي. عقلية باين بلي قلت لكم داك الناس قهوة، باين بلي يدير الشمه، سنيهم طايحين، حالته على حاله. مازال عندنا، شوف مادام كاين هادو les mentalités كيما هكا تاع هاد الناس، مادامنا ما نتمشوش كاع الى الامام. Et c'est pour ça des fois كي تقعد تخمم oui حنا les touristes هنا des fois كانوا يجوا ياكلوهم، والله لا ياكلوهم، يقعدوا هاك خلعين مخلوعين فيهم. علاه خطره جاو انا نعقل في الشارع شوفوا الحوش تما وين كان جداتي بكري وكلش. انا نقول لك يبكوا دوك الكور، هما يبكوا والناس هاك حل فيهم فوامهم. انا نقول لك يشوفوا فيهم tellement que الاخر complexe وقعدوا فاهم حطوهم في وسطهم، قعدوا يدوروا بيهم، قعدوا يشوفوا فيهم. الله يسهل عليهم، لعبتها كي شغل ما كاش، لا كي غادي فهمت مانيش عارف والله العظيم. Normal قلت لك ديك القهوة نقسم لكم بالله العلي العظيم j'étais le seul لي راجل مجمع في ديك القهوة، ومول القهوة اللي كان تما الاخرين كاع نسا كانوا مريحين، غير نسا تما مريحين، des jeunes filles مريحين. كاين اللي كانت تقرا، كاين اللي كانت خدامه، كاين une dame لاباس بها باينة c'est une chic dame مريحه قهوة normal. ان عادي في بلدي وراه problème، وراه المشكل كي تكون مرا تريح في القهوة وراه مشكل. قول له هنا دروك مرا تجمع في قهوة وين غادي نجمع انا، tu vas voir يقعدوا يتخاسروا فيها يقولوا بالك غلطت او هادي، يقول لك ما تحشمش هادي. واخويا مازلنا من بعد يقول لك لا حنا عندنا كيما قال لك حنا منا وحنا شايفين والو، مش شايفين صاحبي، شايفين والو. وكاين غادي يجوا واحد الناس ما يكونوش d'accord معايا، مرحبا بهم. انا شوف انا en tant que. واحد ما يكونش d'accord معايا ويحط لي commentaire avec respect، والله مرحبا به. بصح هذاك لي يدخل يقعد من كاين، انا شحال واحد نبلوكي، انا نبلوكي كاع، ما نكسرش راسي. انا تامنوني، عاودوا بلا ما قلت، انا ذاك الفيسبوك وقلعته قلعته قلعته، راني داير غير هذيك la page تاعي des fois نبارطاجي فيها، ما نبارطاجي والو في ذاك الفيسبوك، rien، ما بارطاجي والو. قلعت هذاك ميسنجر كلش قلعته، سوبريميته، ما عندي ما ندير بهم ذاك الميسنجر وذاك الفيسبوك والله العظيم قلعته دورو منه. parce que علاش؟ لقيت غير العيا غير نحل les messages، والله la page نحل لكم les messages، كون ندير انستالي ميسنجر وديكم capture d'écran تشوفوا، بالك عندي بالك واحد 400 messages ولا ما حليتهمش. علاش؟ خاطر واحد خسرها على 10، تلقى واحد les messages خطره وحده تكتب لي في اليوتيوب، jamais كتبت لي، jamais كتبت لي، jamais كتبت لي، jamais كتبت لي، jamais كتبت لي. pseudo نعرف، انا حافظ les pseudos تاعنا، خوتنا اللي مدار يديروا لنا les commentaires، كنت نعرفهم انا، يعني حافظهم، راهم كي خوتي وخواتاتي امام الله، ربي راه شاهد علينا، رانا كي خوت في هذا l'espace هذا يوتيوب. c'est pour ça نحكي معاكم كلشي، نقصر معاكم كي شغل نحس روحي غاية معاكم، راك فاهم، كي شغل راكم رانا احباب، رانا في رحبه هكا في هذا يوتيوب. اي كتبت لي une jeune fille، تكتب شيره، كتبت لي، لا ما على بالي لا une jeune fille ولا ما على باليش ليتي. بعد قالت لي لا مسحقياتك، وانا هادو كاع اللي راني مسحقياتك وكلش ça cloche pas. خاطش واحد تكون عينه يقول لك حاجة يقولها لك في commentaire تمتم، واحد اللي يقعد يقول لك انا par expérience، واحد اللي يقعد عليك راني مسحقك ومنا كذا منا، عرف باللي كاينه حاجة c'est pas normal. اي صح، عاود كتبت لي، انسيستت في les commentaires، عاود كتبت commentaire واحد اخر، oui راني مسحقيتك، انا قلت كاينه حاجة c'est urgent، هنا c'est urgent donc نريبوندي عليها، parce que نتوما تخيلوا واحد راه طايح قدامكم، تخلوه ما تخلوش. ايا انا نيتي bon دخلت، oui منا طاف كتحوس déjà على pseudo تاعها، parce que c'est pas pareil les pseudos تاع يوتيوب و les pseudos تاع فيسبوك، ماشي كيف كيف. bon عاود كتبت لي commentaire مش عارف كيفاش، قلت لك سمو pseudo تاعها. دخلت انا حليت ال message، bon قالت لي، جبدت لي، قالت لي، قلت لكم une jeune fille، قالت لي نوريكم هنا شويه، قالت لي واه انا تاع اليوتيوب من، عيطتها واه واه اختي شكاين ما عندك والو من، قالت لي واه منا، اي صايف كتبتها déjà عرفتها بلي c'est une jeune fille، تم تحلبت لها. bon قالت لي واه نتبع les vidéos، ماشي نتبع les vidéos تاعك، انا ارسلوا لي les vidéos. قلت لها صحة ومرحبا بك اختي، ارسلوا لك فيديو تاعي. مين انتيا؟ هي من بليده، سلموا على ناس بليده، وانا من بليده منا. ايا ونعرف واحد كان بيخطبني، اي سيدة انا كي قلعت هذه الصوالح personnelles، انا كي شغل شوية نعرف واحد يسكن في لاشير، هو اللي عطاني les vidéos، قالها زعما تفرجي شوفي انا وين نسكن في بلعباس، في هذا هو ال quartier تاعي، صيفط لها في ال lien تاع les vidéos تاعي. ايا منا من بعد قالت لي جاي يخطب، من بعد قال لي كل شحال وانا معاه ومنا، خليتها تهضر وكسمو في الكتابه، زفتت لي journal. bon من بعد قالت لي واه، قالت لي زفت لي الفيديو تاعك ولا بغيت غادي نعطيك، ها هو تم زفتت لي، نعطيك ال nom prénom كيسموه، قال لي نجي نخطبك، ما جي نخطبني. ناس voilà نرلعس كون بالاخر jeune بالك مش عارف يبان لنا صوالح اخرين، تخوي حاجة اخرى ولا يدورها لك عفسه واحدة اخرى، راك فاهم يعني كبير على هاد الصوالح. ايا شوف زفتها message vocal، ما خصيتش عليها ما با كتبه، رديت عليها في message، قلت لها روحي نقول لك اختي تا انا je vais te donner un conseil en tant que كيما خوك، تا واحد اللي عطاك الكلمة وقال لك غادي نجي نخطبك وما جاش يخطبك، غير فوتيه طق تم تحبس من راكتي مريضه. انا سيد كاع نعرفه، كاع نعرفه، نعرفه كاع en personne كاع، ما انا غادي نحكي لك على سيد ندخل في صوالحكم، ما ندخل في صوالحكم، انا صوالحي بزاف عليا، راك فاهم. انا باش جبت لكم كاع هاد l'histoire هادي على هادو les messages، وما نهضروش على هادوك les messages تاع واحد ما نعرفهاش كاع. قال لي اوه يا اميران نقطبك وندير السيد ما نعرفه، اعطيني اعطيه، ما نعرفه ما يعرفني وما درت له والو. ما هذا شاد له هذا تبلوكيه، هذا تعرفه كنت قاعد هكاك dans la vie réelle تبعه كما قال لك تبعه تفال. alors اللهم ما نحاش هادو les messages parce que غادي نلقى surtout تاع فيسبوك. فيسبوك شوف خسر واحد ولا واحد ولا يشوف في واحد les malades mentaux من هب ودب. امنوني ونقسم لكم بالله العلي العظيم راني غير بلا page، والله ما راني نحل فيسبوك، قلعتها كاع l'application، قلعتها تاع فيسبوك وقلعت الميسنجر. الاحباب تاعي، الناس اللي نعرفها وحباب متوحشيني كلش، نهضر معاهم بالواتساب، ما نهضرش بالميسنجر parce que y a des malades mentaux في الفيسبوك. Alors من كاع ما نكسر مع يوتيوب، لا، يوتيوب الناس bien في الكتبه. شوف واحد في الكتبة تعرف على انسان لاباس به ولا لا، راك فاهم؟ الناس تكتب لك bien، الناس toujours avec respect. قليل وين تلقى حبات هكا متودرين، اللي طاحوا متودرين. البارح ثاني واحد جا كتب لي، ماشي كتب لي من طب بلوكيته direct. ال bloc خويا كاع ما خصك، كاينه poubelle، la poubelle direct، ما نكسر كاع، ما نكسر راسي ما والو، ما نحلبكش كاع. هذه هو، حنا رانا هنا باش نضحكوا في هذا l'espace ونقصروا. انا كشتو نقصر معاكم، نجيب des fois الحاجة مسكينه عندنا في شحال تانيك ما درناهاش des fois، امنوني والله لا هكاك باش نكشفوا مهمتي، باش ننشطها هكاك وكلش، نقولها ما روحي منا كذا نديرو، ومنها هي تنشط ومنها رانا نقصروا معاكم ensemble. Bon les DZ، هذه هي ان فيديو طويلة هذه نخليها كيما هكا فيها 11 دقيقه. غادي ناخذ صوالحنا من بعد نولوا نتقاو. OK les DZ، un grand salut à vous les DZ، merci beaucoup، الله يحفظكم les DZ. كومبيطا كي ولات تبدلت الحياة.